بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. حقيقة نحن نتحدث من أرض الحرمين من مكة، مشيدين بدور الأخوة في إدارة البعثة السودانية بأدوارهم العظيمة اتجاه الحجاج السودانيين، وقايمين بكل أدوارهم على وجه الأكمل. ومنذ أن وضعت أقدامنا المملكة العربية السعودية وجدنا كل العون ووجدنا كل الخدمات الطيبة بالنسبة للحجاج، والآن الحمد لله يعني الناس متوجهين يوم غدا إن شاء الله بإذن الله تعالى لبدء مناسك الحج مع المنى. ومن هنا يعني كل الأخوان في إدارة الحج بولاية البحر الأحمر وفي المركز يعني الحمد لله مقدمين أدوار على مستوى الإطعام، على مستوى الإسكان، على مستوى الوضع الصحي، والحجاج الحمد لله آمنين سالمين، وكلهم ما شاء الله يعني في أمان، كلهم ما شاء الله في تواصل. فالحمد لله يعني الحجاج نطمن أخواننا الموجودين في ولاية البحر الأحمر وفي كل السودان إنه الحجاج الحمد لله يعني في أمان ويؤدون مناسكهم طيبة ومناسك الحمد لله. يعني برضه نشكر الحكومة السعودية انه موحده كل الطرق وموحده كل المداخل والمخارج للحجاج، وحتى الان الا يعني سخانه الجو، وهنالك برضه يعني السكن الحمد لله سكن مريح وموجوده فيه كل يعني التهيئه بالنسبه للحجاج، وفي الاطعام وفي العلاج، كل الخدمات متوفره للحجاج. ومن هنا برضه نناشد يعني لاخواننا الحجاج انه يدعوا لبلادهم بالامن والاستقرار، وان ينصروا القوات المسلحه، وان يكون السودان امنا رخاء. ونتمنى يعني نحن في حجنا نرجع ونلقى السودان ان شاء الله باذن الله تعالى يعني يتعافى، ونسال الله انه يعني تاتي حكومه برضه يعني يعني تكون حكومة رشيدة لكل أهل السودان. وإن شاء الله بإذن الله تعالى نتمنى لأخونا قائد القوات السودانية السيد القائد العام بالانتصارات لكل القوات السودانية. ومن هنا نناشد أن أخواننا لا ينسوا أخوانهم من صالح الدعاء، كل من أوصانا واستوصانا نسأل الله أنه يتقبل مننا ويتقبل من كل الأخوان الحجاج، انه البلد يعني ربنا ينزل عليها الامن والاستقرار ان شاء الله، وينزل عليها ان شاء الله باذن الله تعالى يعني الامن، وتكون ان شاء الله باذن الله تعالى يعني بلد طيبه باذن الله تعالى. وبرضه من هنا برضه نرسل شهاده بكل الذين خلف هذا العمل من اخواننا الاعلاميين في بعثه الاعلاميين على راسهم اخونا احمد، ونقول لهم ان شاء الله باذن الله تعالى يعني كتر خيركم وعملكم عمل كبير، ونطمن لكل الاهل انه الاخوان كلهم الحجاج